وهكا يكون الكسكسي متاعنا حضر، بسم الله ما شاء الله. حلو، تفرجوا، ما شاء الله تبارك الرحمن، يشهي بالحق. الريحة تعبيت في الدار الكل، قد ما نقول لكم يشهي وشوية نودكم ولا نشهيكم، سامحوني سامحوني. وحاجة سهلة، يعني اي واحد يشتهي نجم نلقاو عنا الفلفل، نلقاو عنا البصل، نلقاو عنا الثوم في الدار. حتى الكسكسي مش مستحقين لحم، مش مستحقين برشا خضره، يعني المكونات نتاعو بسيطة وسهلة وموجودة في كل دار. فان شاء الله جربوا الوصفة هذه وباذن الله تدعيوا لي من كل قلبكم. نسربيوه توا في صحن، نشوفوا كيفاش منظره شهي ونرجعوا لكم. هذا كسكسي نحضر، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. والله ريحة، قد ما نقول لكم الريحة تعبيت في الدار، حسيلو ما شاء الله. ان شاء الله تكون وصفة اليوم عجبتكم، هيك سهلة وزدت معاها كويس البن. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفة اليوم، وزدت معاها كعبة زيتون، واللي تحبوا تحطوا معاه تنجموا تحطوا معاه، راه ما ثماش يعني حاجة مقيدة. وهذاك هو، ان شاء الله تاكلوها بالصحة والراحة والعافية، ان شاء الله ينفعكم. ما تنسونيش من دعوة خير، نبقيكم على خير ان شاء الله. التقانا في حلقة قادمة، bye bye.